الفيلم ديالنا اليوم ماشي بحال اي فيلم شفتوه. هاد الفيلم فيه الزومبي متطورين وكيفهموا كل شيء. كتبدا القصه مع الجيش الامريكي واللي كانوا كينقلوا شي سلعه مجهوله لمدينه لاس فيغاس، ولكن غتوقع عليهم كسيده، والصندوق اللي كانت فيه هاد السلعه تهرس، والقائد غيبلغ بهاد الكسيده باش يصيفطوا فريق طبي باش يعاونوا المصابين. ولكن قالوا ليه واش الصندوق ديال السلعه مقاد ولا طرات ليه شي حاجه، وغيقول لهم باللي الباب ديال الصندوق تهرس، وغيتعصبوا وغيقولوا ليه هرب من تما بالزربه. ولكن غيجي الفضول وغيمشي يشوف الصندوق اش فيه. غيبدا الزومبي ينتشر في المدينه كامله، والناس كانوا كيحاولوا يقاوموا ولكن بلا فايده. والرئيس كان كيحاول يعتق الوضع ودور المدينه بالصناديق ديال السلعه ديال السفن باش يوقف انتشار الفيروس، وقال باللي غيضربهم بقنبله نوويه من هنا ل3 ايام. وغيبان شخص سميتو سكوت وعنده بنت واحده سميتها كيت، وكان على قد الحال وخدام في مطعم. وغيجي يسلم عليه شخص غريب وغيطلب يدوي معاه، وغيقول ليه بلي سميتي بيلي وعندي كازينو في مدينه لاس فيغاس اللي فيها الزومبي وفيه خزنه فيها 200 مليون دولار، والمطلوب منك تجمع فرقه وتمشي تسرقوا الخزنه قبل ما يضرب الجيش المدينه بالنووي. وغيقول ليه بلي النصيب ديالك 50 مليون دولار. وغيبدا يخطط حيت العمليه صعيبه، وغنمشيو للمخيم اللي كيتعالج فيه الناس اللي خرجت من مدينه لاس فيغاس. وكيت كانت متطوعه في المخيم باش تعاون الدراري الصغار، وصاحبتها كيتا قالت لها غندخل للمدينه نسرق الفلوس ونرجع، وحدي معاك الدراري ترجع. وفي المشهد الموالي غيكون سكوت جمع الفرقه ديالو وغيكون واجد المهمه، وبيلي قال لهم غتلقاو هليكوبتر في السطح ديال الكازينو وغتسهل عليكم الخروج. وباش يضمن الفلوس بعد ما يسرقوها غيصيفط مارتين معاهم حيت عارف البلايص اللي كيخرجوا كيدخلوا من الكازينو. وكيت غتكون خايفه على صاحبتها كيتا وغتطلق مع باها وغيودعها قبل ما ينفذ المهمه. وملي عرفاتو داخل المدينه غتقول ليه بلي هي غتدخل معاه باش تعتق صاحبتها وغتبقى معاه حتى غيوافق. وليلى قالت لي خاصنا واحد في الفرقه وغينضم ليهم الامن ديال المخيم. وملي غيدخلوا غتكون المدينه ساكته، ولكن غيسمعوا صوت غريب وغيتخباو. وفي هذه اللحظه ليلى غتضرب بالسلاح الامن ديال المخيم في رجله، وقالت ليهم باللي كاين 2 انواع ديال الزومبي، نوع عادي ونوع ذكي، وهاد الاذكياء هما اللي مسيطرين، وخاصنا نضحوا بواحد باش نبينوا لهم باللي حنا مسالمين وما جايينش نادوهم. وغتكون هاد البلاصه عباره عن مستعمره كيحكمها ملك وملكه، وغيتفاجئوا بملكه الزومبي جايه لعندهم ومعها ولدها، وبدات كتشم في الراجل ولقات الريحه ديالو خايبه، وقالت لولدها ديه للملك. وهنا الملكه غتفهم باللي هما مسالمين وغتمشي ورا ولدها، والفريق غيبداو غاديين حتى غيوصلوا لعند الكازينو، ومع غيدخلوا غيلقاو الزومبي ناعسين وغيبداو يتمشاو بشويه حيت الزومبي كيفيقوا لسمعوا شي صوت. وفي الناحيه الاخرى كان الراجل كيغوت ما عارفين فين غاديين بيه. وفي هذا الاثناء غيجي الملك ومراته غتقول ليه باللي هي يلا مشات على الطبيب وباللي هي حامله، وسمع صوت الجنين وقال لها غنسميه الموت حيت حنا كاملين اموات. وقال الراجل من غدا غتبدا تعيط ليا بموت. وقال ليه الراجل من دابا ماشي غدا، وقال ليه باللي هو كان غياكلو ولكن على هضرته الزوينه غياخذ غير عضه منه. في الناحيه الاخرى الفرقه غتكون غاديه، ومارتن شاف راسو باللي هادشي ما مسلكوش وغيلوح البوله في بلاصه عامره بالزومبي باش تشامبا تمشي مع الضوء يهجموا على الزومبي، وغتحاول تقتلهم بهدوء باش ما يفيقوش الاخرين. ولكن من غيتلموا عليها غتطلق عليهم النار وغتفيق الاخرين، وغتبقى مقاومه حتى غتوصل للباب. ولكن مارتن الكلب قفل عليها الباب ومشى، وغتطلع من الشرجم وغتحاول تقتل اكبر عدد منهم، ولكن في الاخر غيتلموا عليها وغيعضوها. ومي كيطلق الرصاص على البنزين وفرقع البلاصه كامله. وفي الناحيه الاخرى سكوت خدا بنته وخدم الضوء اللي في الكازينو. وفي هذه اللحظه مارتن وليلى كانوا كيامنوا الكازينو على برا، وغيلقاو الملكه وولدها جايين لعندهم، ولكن مارتن ضربها بالشبكه على الجسم ديالها وغيكتفها، وولده هجم عليه وحاول يعضو ولكن ليلى غتقتله. ولكن مارتن المكلخ غيدير حركه غيندم عليها حياته كامله، قطع الراس ديال الملكه وبقات كتغوت بالجهد. ما وقفش هنايا، فحط الدماغ ديالها في الشنطه باش يوريه الرئيس ديالو وغيسمعها ملك الزومبي كتغوت. وهنا غيوصلوا للخزنه، ولكن ديتر اكتشف باللي كاينين بزاف ديال الفخاخ قدام الخزنه، وغيخدموا دماغهم وغيجيبوا زومبي باش يدوز على الفخاخ. واول فخ غيكون مخدر والثاني رشاشات، ولكن الزومبي كان غير غادي. ولكن اخر فخ كان صعيب شويه، والبقيه ديالهم غيتفاجئوا بخبر في التلفازه، وهو ان الجيش غيضربوا المستعمره ديال الزومبي من هنا لساعتين، وبالزربه نزلوا للخزنه باش ياخذوا الغرض. وغيكون ديتر كيحاول يحل الخزنه. وفي الناحيه الاخرى ملك الزومبي غيكون وصل هو الحمار ديالو، وغيتفاجئ باللي الملكه راسها مقطوع والجنين اللي كان في كرشه مات، وغيعلن عليهم الحرب وغيجمع الرجال ديالو وغيهجموا على الكازينو. وهنا ديتر غيكون حل الخزنه وغيدخلوا هما مصدومين من كميه ديال الفلوس اللي كاينه تما، وغيعمروا الشنطات بالزربه حيت ما كاينش الوقت. ومن بعد غيلاحظ سكوت باللي بنته اختفات، وكوروز غتقول ليه راه باينه مشات تقلب على صاحبتها. وغيحل السنسور وغيخرج ليه الزومبي وغيشد الصديقه ديالو وغيدور ليه راسها، وسكوت غيهجم عليه وغيهرس ليه العظام ديالو.
وديتر وبان طمعوا في الفلوس ورجعوا للخزنه، وغينزلوا لهم الزومبي من السنسور وغيهجموا عليهم وغيقتلوا عدد كبير منهم. في الاخر غيجي لهم الملك وغيخلعهم الشكل ديالهم وغيبداو يضربوا ليه في راسو، ولكن كان ذكي ولابس ماسك ديال الحديد. وفان قال ليه واش حتى هو بموت اللي كيهضروا عليه، وغيبدا مطلع عليه وغيلصقوا في الحيط وبدا كيضرب فيه بكل الجهد اللي عنده، وغيعضوا وغيدفعوا ديتر في الخزنه وغيسد عليه باش يموت موته طبيعيه وما يتحولش الزومبي. والبقيه ديال الفريق كانوا غاديين ورا مارتن حيت عارف الطريق، ولكن غيطلع وغيسد عليهم. وملي بغى يهرب جا من ورا النمر الزومبي وقال ليه اش كدير هنايا. مارتن ما ردش ليه وقال ليه ملي نهضر معاك جاوبني، وقتلو قتله خايبه حيت يستاهل. وسكوت كان باغي يطلع للسطح باش يلحق على الهليكوبتر، ومع غيطلع غيلقى الطياره باقه وغيرتاح وغيجي الملك من وراه. ولكن ليلى حيدت الدماغ ديال الملكه من الشنطه وقالت ليه انت سير دخل الطياره وانا غنشتت الانتباه ديالو، ولكن مني غتهددو غتكون رده الفعل ديالو خايبه. وسكوت غيمشي بالطياره لجهه الوطيل باش يعتق بنته، وغتكون باقا 8 دقائق على ضرب النووي، والملك غيفهم باللي هما غاديين للوطيل. وكانت كيت لقات صاحبتها كيتا وغيحاولوا يهربوا، ولكن غيلقاو الملك قدامهم وغيهجم عليهم بكل ما عنده، ولكن با وصل واعتقهم في اخر لحظه. وغيطلعوا للسطح وغيركبوا بالزربه في الطياره، ولكن الملك غيلحق عليهم بالزربه وغيدير مشهد اكشن واعر. هنا غيعض سكوت في كتفه، وفي هذا الوقت الجيش غيضرب المدينه بالنووي، والضوء ديال الانفجار غيضر الملك في عينه، وغيستغل سكوت الموقف وغيفرق عليه راسه. والمشكله الانفجار اثر على الطياره وطيحهم وغيموتوا كاملين الا كيتو باها. وهنا غيبدا يحس باعراض تحول بسبب العضه، وغتكون مجبره انها تقتله وغتقتله، ولكن كيت ماشي وحدها اللي بقات عايشه، وتوقعوا شكون باقي حي في الفريق. فان اللي كان محبوس في الخزنه، والانفجار عتقو وغيخرج من المدينه ومعاه شنطه عامرين بالفلوس، وغيمشي يكري طياره خاصه باش توصلوا لدارو، وغيكون حاس باللي ما مرتاحش وكاينه شي حاجه ماشي طبيعيه في الجسم ديالو. ودخل الطواليت يغسل وجهه، ولكن غتبان لي عضه في ايده وغيبدا يضحك. وغيسالي الفيلم ديالنا بنهايه مفتوحه، احتمال يديروا جزء ثاني وفاني اسس مستعمره جديده. نشوفكم في الملخص الجاي، يلا تهلاو.